حسين. سارة. عمر. صفاء. شهد. علي. زهراء. هاي مو اسمائنا، اسماء الشهداء. ممكن كان اسمي اسمك او اسم اي احد تهتم له وياهم. 16 سنة. فساد. بوق. دم. موت. ميليشيات. أحزاب. تردي الصحة. تعليم فاشل. بعد شهرين الثورة لازم تستمر حتى نضمن مستقبل أفضل لنا وللأجيال الجاية. ماكو وطن.